باللي تسونامي راح تدرو في الجزائر يا جدك. الدلع راه غالي. اودي قاعد المشاكل، قال لهم غير واحد العالم هذا مكان وعادك توقعها، ماشي قال لك 100% غير توقعها. اي الناس قلعوا قاعد يطلقوا في الهداري، تسونامي غادي تجي، غادي نموتوا جماعه، غادي نموتوا. الناس بدات دير les vidéos وانا تاني باين ندير فيديو، بالك نموتوا بالك. المهم جماعه، ال sujet تاعنا تاع اليوم على التسونامي parce que راهي ترند كيما راك عارف، انا اللي قليل نركب الموجه. وبلا ما نطولوا عليكم جماعه، ديروا j'aime، abonner، ال social media تاعي راهي تحت، انستغرام، تيك توك، ديسكورد، كلشي راه تحت. وكمل la vidéo حتى التالي ومشاهدة ممتعه. ديروا abonner. كيما مداري جماعه، حنا في بديا غادي نهضروا على التسونامي ونهضروا على هاد الاشاعات وهاد الهدار اللي هضروهم الناس، نفهموكم ما معنى التسونامي وهاد الصوالح كاكم عارفين. من بعد نروحوا نشوفوا les vidéos في تيك توك على هذا الموضوع، نشوفوا اراء الناس في les commentaires ونعلقوا عليه باينة هذه. وبلا ما نطولوا عليكم جماعه، خلونا تسونامي يا جماعة هذه دائرة تصرى في المحيطات، ما تصراش في البحار كيما البحر الابيض المتوسط، راك فاهم؟ هذه عفسه زعما واقعية تفهمها وحدك ولا تكون تعرفها من قبل. وهذه تسونامي تتشكل كي يكون كاين بركان ولا زلزال ولا حركة الصفائح التكتونيه، بالك قريتوها ولا ما قريتهاش، معليش فاهمها لك انا. ساعة ساعة الارض دير حركة تاع الصفائح التكتونيه، راك فاهم؟ زعما وحده تدخل فوق وحده، راك فاهم؟ هذيك بالك ندير لكم فيديو هنا تشوفوها هذه. اي كي تصرى هذه الدائرة يصرى نوع من انواع الامواج العاليه، راك فاهمني؟ زعما موجه كبيرة هي تصدم في الاخر ونموتوا كاع. لا لا والله sérieux، هي تاني زلزال تاني يدير تسونامي هادو. بصح كيما قلت لكم جماعه، هذه مستحيل تصرى في البحر الابيض المتوسط الا اذا كانت مصطنعه من قبل اصحاب ديدين كلاش الماسونيه. هيا في احد الايام ضرب زلزال في ايطاليا في واحد الجزيرة نسيت اسمها، لا غالب انا بنحفظ اسمها، انت مريض واقع. كي ضرب زلزال خرج واحد العالم، زعما هاد العالم داري يخرج هكا ويتوقع صوالح، فاهم؟ كيما زلزال تاع تركيا يتوقع خدمته، يتوقع هذا مكان ويقول لك رادي يصرى هادي رادي هذا. هيا خرج وقال لك باللي احتمالية كبيرة يعني يصير تسونامي للسكان شمال افريقيا، مصر، ليبيا، تونس، الجزائر ومغرب، راك فاهمني؟ هيا قال لك كاع نموتون. عادي سيد مريض مسكين، الله لا معليش معاك كمل المحتوى مسكين، يا بغى يدير ال buzz يا لا لا ولا sérieux. سيد خرج وقاعد يقول لهم بلي احتمالية كبيرة يصير تسونامي بسبب هذا الزلزال، وهي صح احتمالية كبيرة، بس رانا في بحر ابيض متوسط خويا العزيز. ونزيدك حاجه، لا قدر بيد الله ماشي بيدك انت خويا العزيز، فاهم؟ يعني قادر تصرى قادر ما تصراش، يعني العلم عند ربي ماشي عندك انت السي العالم اللي حسب روحك. دروك الناس كي شافوا هاد الهضرة ما امنوش، اغلبية ما امنوش، بصح كي بداو يشوفوا بلي الماء راه يجبد، يعني ما كاش البحر، صاي ما ولاش كاين بحر في اغلب الدول. يا الشعب بدا يخاف يا العزيز، وانا في ال sérieux دروك ما تضحكش. عادي لا لا ماشي لدي الدرجة، بس الناس خافت بدات دير les vidéos، فلان قال لك فلان قال لي، ماشي فلان المغني، فلان يعني اللي يضربوا به المثل، فاهمني شغل. ايوا جماعة وقيلا طولنا عليكم، نروح نشوفوا les vidéos تاع تيك توك ونشوفوا اراء الناس حول ذلك و let's go. دركا صح امنت باللي راح تصرى كارثة، البحر راهو ينشف ويولي اللور، وزيد العالم هذا قال لك باللي راح يصرى زلزال كبير وتسونامي في البحر الابيض المتوسط، دزاير تونس والمروك داخلين فيها. والسيد هذا ماهوش n'importe qui، هذا هو اللي تنبأ بالزلزال تاع المروك فيضانات تاع ليبيا، خدمتو الكوارث هذو. واذا راح تقول لي باللي ما كاش منها، نقول لك باللي مصر déjà غلقت les plages تاعها ودارت الاعلام الكحل في les plages هذو. ربي يجعل الخير خوتي، وصدقني راك تراطي بزاف اذا مازال. هي في الحق الهضرة اللي هدرتها عاود هدرها هو، بصح معليش خويا لا غير نطول الفيديو والله. لا لا نروح نشوفوا فيديو اخر، يعني فيديو جاد، فاهم؟ كاين اللي زعقوا عليهم دوك نشوفوهم، هذوك اللي يديروا ال memes على التسونامي، نشوفوهم كاع، نشوفوا كلشي. ضرب زلزال بقوة 5.3 درجات على مقياس ريختر الساحل الغربي لجزيرة كريت اليونانية يوم الأحد الماضي، وكانت الهزة على عمق 18 كيلومترا أسفل سطح البحر. المهم يا جماعة احنا نبدلوا الفيديو parce que السيد راه يهدر بال ralenti، السيد راه ثقيل بزاف خويا والله. لا لا ودي والله لا شغل يحسك بالملل. انا على اللي ننتقد فيه انا والله العظيم مش عارف كاع مالي. المهم نديروا فيديو واحد اخر وهذا مكان. تسونامي الجزائر، ما على باليش اذا سمعتوا déjà في الموضوع هذا، لكن حبيت انا نتكلم عليه. قبل ما نبدا لكم في الموضوع حبيت نوريكم بعض الصور اللي لو كان صح تصرى لكو الجزائر كيفاش راح تولي بعد التسونامي. باش ما نطولهاش عليكم خوتي، هي تسونامي من سابع المستحيلات، يعني وقليل انها تحدث في بحور مغلقة كما البحر الابيض المتوسط تاعنا، تحدث فقط من جانب المحيطات، وهذا يعني عامل الزلازل والبراكين. ولو كان تبحث برك شوية تلقى بلي انه الدنيا تطورت بزاف، حتى وين ولاو يعني الشتاء هما يديسيديو وقتاش تطيح وهما اللي يطيحوها الشتاء، يعني واش يصعب عليهم انهم يفتعلوا تسونامي. وهنا يجي التساؤل الكبير والحلقة الغامضة تاع المليار الذهبي، حوسوا عليهم. اصحاب ديدين وقيل هادو نيشان. وراي ما يهربلكش، فرس عليه الطابله بلا ما تحق الموجه، يعني عاقل عليه. بابا غطس التالي، غطس التالي، بين اغطس بين اغطس. وين تغطس لامك؟ وين الموجه راهي جاية تسونامي غادي ديما تبقى لا انا لا انت. غادي نعمر روحي رملة. خوفي انت جبدي دلاعه، خوفي راه مدفونة، خوفي يروح كلش غير دلاعه. لا هي كاع برا، هي كاع هي عندي لا صفارة لا هي كاع. ويه الزين اللي خويت لك البحر واش تعاوني هولته على جال حبك تسونامي ضرب لي قلبي. وي هذيك اللي راني ندير في الكليب تاعها معاك. وي خوتي ها ولا تسونامي، ها ولا تسونامي. دخل جيري خوتي، دخل ها ولا الناس راهي هاربه، ها صغر من الناس صغر هذاك راه يجري، هذاك الناس هاربه تسونامي. خويا ما عندنا وين نروحو، راني قاعد هنا، انا راني مخلص الطابله 200,000 ما جيتش على باطل. تسونامي راه جاي موجه، دخلوا تحتها كلك intelligent. موجه تسونامي هذا موجه ودخل تحتها صار ما فاتت. والله غير مريض حسام يا جماعة، هذا انسان شيكور والله غير يضحك. هيا الفيديو مازال 6 دقائق، مازال ما يوصل 8 دقائق كاع وطف. في ماي راح الماي، ليكو العالم وين؟ هيدا بيرجع البحر. الله اكبر. وهيدي يعني هلا عم فوت على البحر، ها ما في بحر، راح البحر، راح البحر، راح. يا جماعة كما شفتونا ما كاش كاع البحر، يعني صاي ولد صحراء. انا بروحي انخلعت، بس هذه الشيء هذه ظاهرة المد والجزر normalement كيما سموها والله اعلم. واللي ما يعرفش الظاهرة صاحبي اتعلم شوية، اتثقف شوية، لك تكون متقرا حوس عليها في الانترنت عادي والله ما فيها والو. تكتب في الانترنت الظاهرة هذه صاي تقراها تعلمها صاي تولي مثقف، انسان مثقف كيما ديدين كلاش. ايش يا اخو نقول لك حاجة، الدائرة يعني الماء يجبد كاع يولي الرول من بعد يعاود يولي، وهذا مكان الناس قال لك بلي وما هذا الكائن الغريب سوف تاتي تسونامي طولها 5 امتار وسنموت كلنا المهم جماعة راني غير نسي نطول في la vidéo، ما بغاش يطوال والله العظيم. نحكي لكم قصة دروك ولا شغالة شاك باغيني نحكي لكم. المهم خويا العزيز وصلنا الى نهاية الفيديو، ما تنساش j'aime و abonner، ال social media كامل راهي تحت خويا العزيز، دير j'aime و abonner. شكرا على مشاهدتك لهذا الفيديو، ونلتقي في مقطع جاي مع الأولمبيات.